إني لأعجب ممن يقرأ القرآن ولا يفهم معانيه كيف يتلذذ بقراءته. سائل يسأل عن معنى الوسيلة في قوله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة. وابتغوا إليه الوسيلة ما معناه؟ فالجواب أن الوسيلة هي القربة إلى الله سبحانه وتعالى. والقربة إلى الله تكون عن حاجة، أنت تتقرب إلى الله لحاجتك إليه، فالوسيلة تأتي بمعنى القربة وتأتي بمعنى الحاجة، والحاجة هي ابتغاء للقربة، لأنك لا تتقرب إلى أحد إلا لحاجتك إليه. فقوله سبحانه وتعالى: وابتغوا إليه الوسيلة، أي ابتغوا إليه ما يقربكم إليه، ابتغوا إليه ما يقربكم إليه من العبادات والقربات والصدقات ونحوها. وقد فسرها بعض المفسرين بأنها الحاجة كما قال عنترة: إن الرجال لهم إليك وسيلة، يعني لهم إليك حاجة أن يأخذوك تكحلي وتخضبي، فقال إن الرجال لهم إليك حاجة، إذن سمى الوسيلة إن الرجال لهم إليك وسيلة أي حاجة، ولذلك أنت تبذل ما تبذل قربة من أجل حاجتك، فكل قربة تقربها إلى الله هي من أجل حاجتك إليه، ومن أجل حاجتك إلى مغفرته، ومن أجل حاجتك إلى جنته، ومن أجل حاجتك إلى رضاه، وهكذا. فإذا وابتغوا إليه الوسيلة أي ابتغوا إليه القربة، وابتغوا إليه ما يقربكم إليه، وذلك لحاجتكم الماسة إلى رحمته وإلى فضله وإلى جنته. فإذا وابتغوا إليه الوسيلة يعني ابتغوا إليه الحاجة، وابتغوا إليه القربة، وابتغوا إليه ما يقربكم إليه سبحانه وتعالى. والله أعلم.